سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في لا فيديو غادي نشوفوا كيفاش نصاوبوا هذا لو بول هذا. دونك سي ان بول توب داون مصاوب من الفوق حتى لتحت، ودرنا زواقات ديال لا بوتيت كلاس في الوسط. دونك تيجي بحال هكذا. فوالا، الا بغيتو تعرفوا كيفاش صاوبت هاد لو بول بقاو معايا حتى الاخر في لا فيديو. Alors pour cette réalisation là, il faut déjà comprendre ce qu'on va faire. Donc c'est un pull top down comme le nom l'indique, c'est من الفوق لتحت. donc غادي نبداو من هنا وغادي نهبطوا لتحت. غادي نبداو بلو كول ياك، من بعد غادي نفرقوا القدام ونفرقوا اليدين غادي نخرجوهم غادلون، ستادير غادي يكونوا هاد جوج خطوطه من هنا لقدام ومن اللور حتى هما جوج. دونك غادي يكون نورمالمون هذا هو العنق ياك. غادي نديروه اون كوت 1 دونك غيكونوا دوك خطيطات بحال هكا ديال لي كوت. ensuite غادي نقسموا لو travail en 4 parties. La partie devant, la partie manche et la partie dos. وهنايا manche aussi. دونك هنايا سي سا، هذا هو هذا هو لو بيتي كروكي ديال التريكو اللي غادي نصاوبو. هنايا غادي نديرو ان ماركور، هنا اوسي ان ماركور، هنا ان ماركور الا اوسي ان ماركور. دونك او تو غادي يكون 4 ديال لي ماركور اللي غادي يخليو لينا نخرجوا اليدين بشويه بشويه. شتو هنايا غادي بلاصه تكبر، ايسي اوسي غادا بلاصه تكبر. غادي نديرو لي زوغمونطاسيون de chaque côté. donc à chaque fois غادي نديرو دي زوغمونطاسيون باش الخدمه ديالنا تكبر وتولي هنايا حتى توصل لهنا. فاش غتوصل لهاد لا بارتي هادي غادي نسدو هنايا تحت اليدين باش نهبطو تريكو عادي نورمال. دونك نكونوا خرجنا اليدين من هنايا وغادي نسدو لو دوفون اي لو دو تو سامبلومون. في الاول غادي يقدر يبان لكم شويه صعيب، مي بهاد الطريقه هذه فريمون انا اختاريت طريقه سهله بزاف باش دغيا نصاوبوا ان بول تري سامبل، ما نديروش فيه شي حاجه صعيبه. دونك دو جيرزي غير غادي نبداو نفصلوا وغادي نوريكم الطريقه كيفاش. دونك اول حاجه غادي نديرو هي اون فا مونتي 78 ماي. هذه اول حاجه. لي 78 ماي غادي نديرو هنايا، غادي نسدوهم بيان سور. دونك غادي نحتاجو ليغوي سيركولير، غادي يكونوا بحال هكذا. دونك غيكونوا دايرين، غادي نسدوهم. دونك غادي نخدموا داير، قلنا 78 ماي. غادي نتريكوتيهم بوندون 3 سنتيمتر en côte 1 les côtes 1 كما سبق لي وشرحت لكم. c'est une maille en droit, une maille envers, une maille en droit, une maille envers, et ce durant tout le rang. عاوتاني فاش نرجعوا لو ران الثاني c'est la même chose, une maille en droit, une maille envers حتى تنكملوا 3 سنتيمتر. دونك فوالا هذه البدايه. هنا باش غادي نبداو ابري غادي نديروا لي ماركور. هنا فين غادي نقسموا هاد لي ماي هادو اللي عندنا، غادي نقسموهم على لو طرافاي ديالنا. دونك تبعوا معايا حتى الاخر ديال لا فيديو باش نوريكم كيفاش. لا بروميير ايتاب كما قلنا اون فا مونتي لي ماي. هانتوما البنات من بعد ما مونطينا لي ماي وتريكوتينا 3 سنتيمتر دو كوت 1 كيف ما وليتو تتعرفوهم. maintenant on va répartir هاد لي ماركور ديالنا. دونك اول حاجه première des choses بطريقه سهله. كيفاش غادي نفرقوهم؟ 78 نقسموها على 3 غادي تعطينا 26 الا قسمناها على جوج هي 13.
c'est-à-dire que القدام واللور غيكون فيهم 26 و 26 ديال الجناب هما 13. j'espère que c'est clair. دابا غادي نبلاصيو le premier marqueur ديالنا. donc le premier maintenant c'est tout à l'endroit ما يبقاش لي كوت صافي سالينا لي كوت حيت لو كول هو هذا صاوبناه شفتوا. دابا غادي نحسبوا لي ماي. دونك قلنا ها هو لو ماركور. دابا غادي نحسبوا 26 ماي. واحد جوج ثلاثة 4 5 6 7 8. دونك دابا 26 ماي هي هادي. غادي نبلاصيو ان ماركور. دابا 13 غنحسبو 13 ماي. 1 جوج 3 4 6 7 8 D'abord, un fil marqueur. On va placer un marqueur. Voilà. أنا الكوبا ديال صوت تجر وأنا تنجر. نحل شوية الخيط. 26 13 دابا 26 1 2 3 4 5 6 21 22 23 25 26 27 26 نحبس. Voilà, donc 26, on place un marqueur. Et là, normalement, si nos comptes sont bons, il y a 13 mailles. Donc الحساب ديالنا هو هذا ياك. غادي نتريكوتي هادو هاديين وغادي نبداو لي زوغمونطاسيون. Les augmentations كيفاش غادي نديرو ليهم. دونك هنايا دابا on a placé nos 4 marqueurs. ها 1 ها 2 ها 3 ها 4. دونك 26 13 26 وحنا 13 في القدام اللور وهاد اليدين 13 هي اليدين. دابا غنوريكم طريقه سهله وما بيناش بزاف ديال لي زوغمونطاسيون. غادي تجي خدمه متقونه. هنا باغ كونطخ جو بونس كو خاصني نزومي واحد شويه باش تبان لكم. فوالا هنا دابا تيبان لكم هاد لا ماي هادي. لي زوغمونطاسيون غنديرهم اون ماي قبل من لو ماركور. دونك في هاد لا ماي هادو غنديرو اون اوغمونطاسيون. غادي ناخدو هاد لو بران هذا شفتو غادي نجروه غادي نحطوه هنا
et on va le tricoter tout simplement. فوالا ها هو تريكوتيناه وغادي نتريكوتيو لا ماي العاديه الاخرى. دابا هنا درنا اون اوغمونطاسيون، غادي ناخذوا لو كاب نتريكوتيو اون ماي، وهنا دابا اون فا فير اون اوغمونطاسيون. اون برون هاد لو بران ديال السطر اللي قبل منه، شفتوا هو هذا، et on va le tricoter. بلا ما نطلقو on le tricote. هنايا فيكو الخدمه مازال صغيره سي نورمال، خصنا نبديو نجيبو هاد لي ماي هادو باش نقدروا نتريكوتيوهم، سي تو تافي نورمال. J'ai tricoté tout à l'endroit. فوالا حتى تتبقى لينا وحده هنايا قبل لو ماركور. ودابا غادي نديرو لوغمونطاسيون كيف ما وريتكم. غادي نجيو هاد لو بغان هذا، شفتوا، غادي نطلعوه في هاد لا ماي et on va le tricoter. وها حنا دابا درنا اون اوغمونطاسيون، تريكوتينا اون ماي، une autre augmentation, voilà. Donc 2 augmentations de chaque côté du marqueur. Voilà, je vous montre une dernière fois. ها هو لو بغان اللي كاين لتحت، شفتوا هو هذا، ها هو تناخدو. je le récupère avec هاد l'aiguille هادي، je le récupère avec l'autre aiguille. ها هو ولا تما. دابا je le tricote normalement à l'endroit. Le fil marqueur, tricoter une maille, je tricote une maille et j'augmente à la deuxième maille. Je récupère le bras là avec l'autre aiguille et je le tricote. غادي نكمل بحال هكا السطر كامل حتى نوصل للبدايه ديالي. ensuite le deuxième rang غادي نديرو عادي، c'est-à-dire que les mailles غادي نتريكوتيهم normalement à l'endroit، غادي نتريكوتيهم à l'endroit. le troisième rang هو اللي غادي نعاود ندير فيه بحال هكا، وغادي نكمل بحال هكا حتى اليدين ديالي يكبروا، حتى فريمون نصاوب اون بون بارتي ديال الخدمه باش نقدر نوريكم ونقدر نشرح لكم. دوكو لي زوغمونطاسيون تنديرهم ان ران سور دو. دونك لو ران الاولاني ها هو انا درت فيه لوغمونطاسيون، لو دوزيام ران غادي يكون en jersey normal, pas d'augmentation.
le troisième avec une augmentation, le quatrième sans augmentation, وهكذا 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 حتى تنكمل les augmentations ديالي باش نلاقي اليدين. Un autre point qui est très intéressant et très important aussi, c'est علاش درت هذا بالزرق وهادو بالخضر. هذا هو اللي غادي يوريني وغايقول لي بلا راني بديت السطر وراني كملت السطر. دونك تنصحكم بالنسبه لي في الماركر نسيت ما قلتهاش لكم في الاول، لي 3 ديروهم دون كولور او لا علموه او لا ديروا دو جو سي با ديروا بين اوتر كولور او لا ديروا دو ماركر او لا ديروا شي حاجه هنايا اللي غادي تبين لكم بلا راكم كملتوا السطر. بالنسبه للبنات اللي تيخدموا بحالي اون رون، اما اللي تيخدموا نورمال سي ا لوندروا اي ا لونفير نورمالمون. Voilà le bnat, donc après avoir tricoté pas mal de rangs, voilà ce que ça donne. Kif ma رسمت لكم c'est pratiquement la même chose. ها هما اليدين القدام واللور، دونك تكون بحال هكذا. Le col il est là. اليدين هنا من بعد غادي نلاقيو هنا وغادي نلاقيو هنا وغادي نبقاو نتريكوتيو القدام والظهر واليدين بوحدهم. دونك انا دابا شنو غادي ندير هنايا باش نقول لكم شحال درت. من لوكال حسبوا تقريبا 13 دمي 13 مي ça dépend. هادو العبارات ديالي انا حيت بنتي قيستو عليها، صديق كو دخلت لبست ليها هذا وشفت واش الجديدات غادي يدخلوا ولا لا. ابري سي افو دو فوار، ça dépend de ça dépend de لما غادي تصاوبوا. حيت هذا يقدر يتادابتا لطاي كبيره. غادي نوريكم دابا نصاوب واحد بوغ ادولت وغادي نوريكم العبارات وغادي نوريكم الطريقه كيفاش نفسها تقريبا، غير لو نومبر دو ماي اللي غيتبدل ولا لا اللي غادي يتبدل، مي سا ريست براتيكمون لا ميم شوز. فوالا دونك هكذا. دابا غادي باش نقول لكم الطريقه ولا ليطاب الثانيه، سي كو غادي نخرجوا اليدين هما الاولين، عاد غادي نكملوا داكشي اللي باقي. دونك اليدين انا هنا تريكوتيت دابا هنا انا واصله، ها هما لي زيكوي ديالي. غادي نتريكوتي حتى لهنا، ابري غادي نعاود نرجع ما غادي نخلي هادشي كامل اون اتونت وغادي نتريكوتي يد بيد. دونك جو تريكوتي هكا اون الي روتور دو جيرسي كيما شفتوا دابا. غادي نمشي بلا اوغمونطاسيون. لي اوغمونطاسيون تيساليو هنا هما هادو، شفتوا لي اوغمونطاسيون صافي ساليناهم هنا. دابا حنايا غادي من هنايا غادي نبداو اليد، هنايا غادي نبداو اليد بحال هكذا اي انسي دو سويت. غادي نديرو اليد الثانيه عاد ابري غادي نسدو ونهبطو لتحت. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دابا غادي نتريكوتي هنايا ونوريكم كيفاش غادي يكون.
شفتوا غادي نوصل حتى لحد لو ماركور، نحيد لو ماركور، ندور الخدمه وغادي نتريكوتي هاد المره الونفير. علاش الونفير؟ حيت ما بقيناش غادي نتريكوتي داير. دابا باش نشرح لكم، هنا تريكوتينا داير، نمشيو نضربوا دوره ونعاودوا نضربوا الدوره ونعاودوا نضربوا الدوره في تريكو. دابا باش نتريكوتيو لي مانش، لا غادي نمشيو هكذا ونطلعوا هكذا الونفير، نهبطوا الوندروا نطلعوا الونفير حتى نطلعوا اليدين. باش غادي نطلعوا اليدين نساليو هاد اليد هادي، غادي نمشيو لهاد اليد هادي نساليوها حتى هي، عاد غادي نلاقيو القدام والظهر ونتريكوتيوهم. فهمتوا؟ كاين هنايا اللي تيخليو اليدين على هنايا على حساب، كاين اللي تيخليو اليدين هما الاخرين تيصاوبوا هنا هو الاول، تيتريكوتيو هنا هو الاول، عاد تيتريكوتيو اليدين. انا تنفضل انني نتريكوتي اليدين نخرجهم هما الاولين هكذا، عاد من بعد نهبط التريكو من اللور والظهر، من القدام والظهر. دونك هادشي اللي كاين. هانتوما البنات، دونك انا هنايا درت بديت نطلع اليدين، شفتوا؟ خليت هذا كامل دو كوتي، سديتو، جي مي لي مايون اتونت اي جو تريكوت لا مانش. باش نوريكم la petite manche, elle apparaît petit à petit. Donc je vais continuer comme ça jusqu'à atteindre la bonne longueur concernant les manches de ma fille, et je ferai la même chose pour la deuxième manche. Et voilà les filles, après avoir tricoté mes petites manches. Donc tout à l'heure je vous ai laissé ici, là. J'ai tricoté, j'avais 63 mailles, mailles. Je les ai tricotées normalement jusqu'ici. Tricotées normal, يعني à l'endroit. حتى وصلت لهنا، حتى وصلت لي مانش هنايا فين غادي نزير لا مانش. درت دي ديمينيسيون. Les diminutions les درت c'est j'ai tricoté 3 mailles, j'ai fait une diminution, 3 mailles, une diminution, 3 mailles, une diminution حتى الاخر ديال السطر. يعني درت تنتريكوتي 3 ديال لي ماي نورمال، عرفتي غيبان لكم 3 ديال لي ماي نورمال، وهنا كاينه لا ديمينيسيون، شفتوها 3 ماي نورمال، وها هي كاينه لا ديمينيسيون، 3 ديال لي ماي نورمال، وها هي كاينه لا ديمينيسيون. بقيت بحال هكا حتى درت السطر كامل. من بعد درت لي كوت، دونك هادو باش تزير لا مانش، لي كوت 1 1. دونك اون ماي ا لوندروا، اون ماي انفير، اون ماي ا لوندروا، اون ماي انفير، سطوره كاملين حتى وصلت لا هوتور اللي بغيت. دونك هي هادي. من بعد غاباطي لي ماي وخيط، هنايا كاينه خياطه، هاد الخياطه هادي غادي ندير لها هي كومون غاباط لي ماي بهاد الطريقه هادي، يكونوا واسعين ما يكونوش مزيرين. غادي نخصص لها اون فيديو بوحده، كومون فير دي كوتور انفيزيبل. غادي ندير هادي ما تتبانش، شفتوا كاينه هنا خياطه مي ما تتبانش. دونك فوالا هادشي اللي درت، ودرت لا ميم شوز اليد الاخرى. ها هما اليدات هنايا، ما عرفتش في الكاميرا واش تبان لكم ولا لا، مي يا دو كولور. فاش هنايا سي دو بلون كاسي، بجوجهم دو بلون كاسي، سوف كو هنا غادي مايل الابيض كثر وهنا مايل الصفر كثر. دونك هنايا يا دو كولور، تتبان هنا هكا وهكا.
شفتوا صافي. دابا باقي ليا نكمل نهبط التريكو بحال هكذا وندير لي كوت. دونك لي كوت هادو اللي غادي ندير لتحت بحال اللي كاينين هنا، بحال اللي كاينين في العنيق. Donc voilà, après avoir terminé mes deux manches, j'ai attaqué l'avant et le dos. هنايا شفتوا انا هابطه. دابا غادي نكمل لا هوتور اللي بغيت على حسب التريكو اللي بغيتو نتوما وعلى حسب الطوله اللي بغيتو نتوما، حيت بحال هكذا تقدروا ديروا حتى اون غوب لوليداتكم الفان لبنتكم الا بغيتو ديروا اللي عندكم اللي عنده بنيه واللي عنده وليد يديروا تريكو بحال هكا عادي نورمال. مي اللي عنده بنت يقدر يديرها تريكو ويقدر يديرها حتى اون غوب. اون غوب غادي تبقى غادا بحال هكذا طويله حتى ديروا الطوله اللي بغيتو نتوما. اوكي دونك هنايا نكمل انايا توجور à l'endroit toujours en jersey endroit. هانتوما البنات كيف ما قلت لكم منين وصلت لاوتور اللي بغيت شفتوا درت دي كوت دو دو. دونك هنا دو جيردي كما وريتكم وهنايا لي كوت دو دو. لي كوت دو دو هما هادو تيجيو بحال هكذا دو ماي ان دروا و دو ماي انفير، دو ماي ان دروا دو ماي انفير وتنبقاو غاديين بحال هكا حتى تنكملوا الطوله اللي بغينا. هنايا بديت تنحيد لي ماي من les aiguilles ديالنا. donc j'ai commencé à rabattre toutes mes mailles. Par contre avant de les rabattre je les tricote comme elles se présentent, c'est-à-dire هنايا كانوا à l'endroit درتهم à l'endroit حتى الاخر عاد ربطيتهم عاوتاني هنايا c'est la même chose درتهم à l'envers et puis après je les ai rabattus. ما تنديرش كلشي على لوندروا وتنتريكوتي كلشي على لوندروا لا، حيت هنايا هكا تيجي انا جو تروف سي هذه راي ديالي انا الخاص، هكا تجيني انا الخدمه تكون متقونه احسن، تيبقى لو بوين جاي حتى الاخر. شفتوا؟ دونك غادي نوريكم كيفاش ندير لا ميثود لا بلو سامبل. هنا عندي جوج ديال لي ماي à l'endroit. دونك الخيط ديالنا هو هذا غنتريكوتيه à l'endroit. شفتوا؟ اي جو رابا بحال هكذا. دونك انا حيدت وحده عاوتاني هذه à l'endroit غنخلي هذا هنا اي جو تريكوت à l'endroit et ensuite غنحيد العوينه ديالي من لا لين من ليغوي. باغ كونطخ هنا عندي دو ماي انفير، هذا ما غنخليهش اللور غنردو القدام. شفتوا انا رجعتو القدام غادي نتريكوتيها à l'envers. هذا نرجع اللور غير حيت يديرونجيني اي جو رابا. شفتوا هذه à l'envers ماشي على لوندروا، هادي على لونفير. ها هو داك الخيط هنا شفتوه ها هو هذا. دونك هذا غادي نرجعو لقدام جو تريكوت ما ماي à l'envers et je rabats. شفتوا هادو جوج على لوندروا غنخلي الخيط ديالي اللور. ها هي وحده
وحده وهاد الثانيه. نرجع لقدام حيت عندي اون ماي à l'envers. خرجت ليا اجي نعاود نتريكوتيها حيت خرج ليا الخيط هنا حيتها عاوتاني à l'envers. دابا à l'endroit نرجع الخيط لقدام ونعاود نرجع لقدام حيت سي à l'envers. دابا غنخليه اللور حيت سي à l'endroit. شفتوا هنا سي à l'endroit غادي نخليه اللور. جو لا تريكوت ناخذ هذه ونجرها فوالا. نعاود نديكوتي هذه هكا ونجر هذه من فوق منها. دابا عندي à l'envers ونعاود نردو حيت encore à l'envers. et puis c'est bon. دونك هذه العين الاخرى تنوسعها شويه تنقطع الخيط من بعد غادي ندخل الخيط وغادي نزيرها مزيان باش ما تبقاش تبان. هنايا باش ما تخرجش ليا غادي نديرها هكا على ما نوريكم. من بعد غادي ندخل لو بول ديالنا البنات هو هذا كي تيجي. دونك لي بيتيت مانش تيجيو هكذا. لي زوغمونطاسيون اللي درنا تيجيو بحال هكذا. فوالا هنايا صوبتو دغوا. هنا الا بان لكم هنايا شويه تيدخل سي جوست لي كوت. هاد لي كوت هادو تيجمعوا. هنا ما درتش كاع لي ديمينيسيون. باغ كونطخ هنا درت لي ديمينيسيون قلت لكم تريكوتيت اون ماي تريكوتي 3 ماي انsuite درت اون ديمينيسيون. دونك 3 ماي اون ديمينيسيون 3 ماي اي 2 ماي انصامبل هما باش عطاني بحال هكذا باش تزير شويه على الكمام. اي بي فوالا باش صوبت هاد لو بول هذا كيف ما قلت لكم تاي 2 ans. هاد لو بول خصاتني فيه 200 150 غرام. هاد لو بول خصاتني فيه 150 غرام. دونك كوبا ونص ديال 100 غرام. لو بول ديالنا هو هذا. ان ديرني كونساي سي لا طونسيون ديال لو تريكوتاج. سيتادير فاش تكونوا تتريكوتيو هاد التريكو هذا ما تتصاوبش نهار واحد. انا خديت تقريبا سيمانه بحال هكذاك. بالحق ما كنتش نتريكوتيه يوميا. اليدها خفيفه تقدر تصاوبو ان كيلكو جور. فوالا لا طونسيون قلت لكم فاش تكونوا تتريكوتيو تحطوا الخدمه ديالكم تمشيو تقضيو غرضاتكم على لو لوندومان تبغيو تعاودوا تاخذوا ايسييو تغارديو لا ميم طونسيون. يعني مره ماشي تزيروا الغد لي ترخفوا من بعد تزيروا الغد لي ترخفوا. لا تجي الخدمه ما تجيش الخدمه مزيانه. باغ كونطخ يفو غاردي لا ميم طونسيون باش تبان يبان لو تريكو مقاد. ما تبانش بلاصه واسعه بلاصه فيها لي ديفو. il faut garder la même tension. هانتوما البنات لو ريزولطا فينال كيكون بحال هكا.
Pour réaliser ce plat, خاصكم 150 grammes من la laine qui se tricote en 3/4 et un à tricoter ça avec des aiguilles numéro 3. Donc voilà, كان عندي deux pelotes de 100 grammes 100 grammes chacune ou خدمت ب 150. Le résultat final هو هذا كيفما شفتوا. Donc البنات باش نصاوبوا لو بو دو غلاس او نصاوبوا لو كورني دو غلاس بلوتو في التريكو غادي خصنا ان كروشي نيميرو 3 واحد الخيط رقيق شفتوا دونك اول حاجه غادي نديرو هي العقده. هذه عقده عاديه شفتوا عقده عاديه هي هذه. هنايا درت غير واحد الخط هكا بالبرا باش نعرف نبقى غاديه على هذا الخط هذا بوغ فيغ لو كورني باش نديرو بحال هذا الخط هذا اللي درنا هنا. فوالا دونك غادي نبداو هادو غادي نخرجوهم من الداخل وغادي نجي ناخد الخيط من هنا. دونك اول حاجه غادي نقلب عليها هي العقده. شفتوا هي هذه نزيرها وغادي نخرجها. دابا غادي ناخد الخيط ديالنا وغادي نبدا جو بيك donc je vais piquer à chaque fois وناخد الخيط شفتوا et je fais ça. Donc je repique وناخد الخيط et je fais ça. باش نوصلوا للاخر نكبروها غادي نحيد هذا الخيط هذا اللي درت غير باش نعرف فين نوقف ومنين باش نصاوبو اون باراليل. Donc je vais continuer comme ça. غادي نصاوب le fameux cornet وغادي نوريكم كيفاش نديرو les petites boules de glace avec des bonbons بحال هكذا. دابا البنات غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا هاد les petits bonbons هادو.
هانتوما البنات فوالا سكو سا دون. دونك لي بوتي بونبون هما هادو تيجيو بحال هكذا، تيجيو اون ريليف، دونك تيجيو خارجين. اي بي فوالا دونك لو بول ديالنا هو هذا تيجي بحال هكذا. ديروا اللي بغيتو نتوما. انا اليوم اختاريت ندير بحال هكذا، مي نتوما تقدروا ديروا اللي بغيتو. وصلنا للنهايه ديال لا فيديو ديالنا، نتمنى تكون عجباتكم واستفدتوا شي حاجه. ما تنساوش تابوناو لاشين ديالي ولا عجبتكم لا فيديو ديروا جيم، ونتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله. سلامه.